صباح الخير او مساء الخير على حسب وقت ما بتشوفوني. النهارده هنعمل ألذ واسهل تتبيله للفراخ المشويه، بصراحه خطيره. كمان هنعمل جنبها بتنجان مخلل. احنا دايما بنحب البتنجان المقلي ولكن بيبقى كله زيوت. طيب نعمله مسلوق، ما بنحبش طعم المسلوق لكن بيبقى خفيف. النهارده لا هنعمله مسلوق ولا هنعمله مقلي، النهارده هنعمله باسهل والذ طريقه، ويلا بينا نشوف عملناهم ازاي. اول حاجه لتتبيله الفراخ جبت توم وطماطم، بصل، فلفل حامي ورومي او الوان، بهارات، توم باودر، بصل باودر، كزبره وبهارات وفلفل اسمر وخل وليمون، وحوالي 4 معالق من الزيت. ضربت كل المكونات دي كلها بكوبايه من الميه، وهبتدي ان انا احط بقيه التوابل زي ما انتم شايفين كده والزيت، وهقلب التتبيله، وهكون حاطه الفراخ عندي في محلول ملحي. بعد كده هغسلها كويس، وهبتدي ان انا اعمل لها فتحات كده او انغزها زي ما انتوا هتشوفوا، وهبتدي ان انا اضيف فيها التتبيله. ممكن التتبيله تقعد من بالليل للصبح، ممكن اشيلها لفتره في الفريزر، مفيش مشاكل تتشال كده. يعني ممكن في حدود مثلا ساعتين كده ولا حاجه، بس كل ما قعدناها اكتر كل ما التتبيله اتوغلت جوه اللحم اكتر. هنا دعكت كل التتبيله في قلب الفراخ زي ما انتم شايفين كده. بصوا عامله لها يعني عامله نغزات كده، منغزاها او مشكشكاها بالسكينه علشان اخلي التتبيله تبقى داخل الفراخ زي ما انتم شايفين كده. بقى هنا جبت صينيه فيها بصل وطماطم، وكنت دهناها دهنه بسيطه من الزيت. هبتدي ان انا هنا ارقص الفراخ بتاعتي زي ما انتم شايفين كده، وعندي 3 طرق من طرق التسويه. قبل ما اقول الطرق، انا هقول لكم على فكره اللون الاحمر ده يا جماعه مش طماطم، هي للفرخه بتاخد طماطميتين وبصلتين. لكن اللون الاحمر ده عشان انا ما كانش عندي غير فلفل الوان احمر وفلفل سبايسي احمر، وكان اللون الاخضر البسيط ده قرنين فلفل حامي. لكن لو انت عملتيها بلون بفلفل رومي هتطلع لونها فاتح شويه، ممكن تحطي شويه بابريكا، او مش عايزه تحطي مفيش مشاكل، بس اللون ده مش طماطم. زي ما انتم شايفين كده ال3 طرق هنا عملت بيهم الفراخ. يا اما اسويها من فوق، وطبعا فيها كوبايه ميه زي ما انتم شايفين كده، يا اما اسويها في الفرن على طول، يا اما اجيب صينيه فيها كوبايتين ميه مع شويه من التتبيله واحطها، واحط الشبكه من فوق واحطها جوه الفرن. هنا ال3 طرق. هنا زي ما انتم شايفين كده عملتها من فوق الوش، وبعد كده من فوق البوتاجاز من فوق واحطها تحت الشوايه بفحميه. هنا بقى للبتنجان المخلل زي ما انتم شايفين كده، جبت صينيه، الصينيه بتاعتي عادي، وجبت البتنجان وهو ني، وهبتدي ان انا اعمل التتبيله واحشيها وهو ني. البتنجان بقى الدقه بتاعته عباره عن ايه؟ عن ثوم وكمون وملح وشطه، او شطه بودر او هريسه شطه، وليمون وكزبره وفلفل حامي احمر او اخضر او كله مع بعض، ودقتهم في الهون او الجرن بتاعي، وهبتدي ان انا احشي بيه زي ما انتم شايفين كده البتنجان. حطيت في البتنجان ايه؟ حطيته في صينيه او في حله اللي عندك، وهبتدي ان او الصينيه افضل طبعا، وهبتدي ان انا احط كوبايه ميه، وهبتدي ان انا احطه معاه معلقتين من الزيت، واحطه على نار هاديه لغايه ما يستوي. زي ما انتم شايفين كده الفراخ طالعه خطيره. بصوا حطيتها بعد ما استوت من فوق، حطيتها تحت الشوايه دوبك 10 دقايق، ادت لون الشوي في منتهى الجمال. زي ما انتم شايفين كده ان شاء الله كل وصفاتي تعجبكم. لو عجبتكم يا ريت تعملوا لايك وشير واشتراك في القناه، ومتنسوش تفعلوا الجرس. زي ما انتم شايفين كده دايبه دوب. بصوا بتطلع يعني من ايديا ازاي لانها مستويه جدا. وادي البتنجان عملت معاه شويه طماطم وحاجه كده عظمه. زي ما انتم شايفين كده بصوا ما خدتش وقت طبعا كل ده وانا مغطيه البتنجان علشان يستوي. زي ما انتم شايفين كده في منتهى الجمال. عملت بقى معاه شويه طماطم، وبصراحه كان طعمها خطير. رشيت ليمون، وممكن شويه كزبره بسيطه، او جزر مبشور. اعملي المتوفر عندك، كل اضافه بتحطيها مع البتنجان بتدي طعم احلى. زي ما انتم شايفين كده اسهل وابسط طريقه بتنجان، واخف كمان، لا منه مقلي ولا منه مسلوق. جمعنا ما بين الاتنين، وفي نفس الوقت ما فيهوش زيوت كتير، وكان خفيف جدا. زي ما انتم شايفين كده في منتهى الجمال. ان شاء الله يعجبكم. والفراخ كانت اسهل مما تتصوروا، كلها في الخلاط، حطينا التتبيله على طول واستوت، وبألف هنا وشفا، وسهله.